انا عندي برد. عندك برد؟ امال دي لازمتها ايه؟ يا حبيبي اعمل لك حاجه دافيه كده. باكل بلح. اعمل لك حاجه دافيه، شاي بليمون. باكل بلح باكل بلح. خلاص يا عم كل. هاتسير. بقول لك ايه يا حبيبي، انت مش عارف. انت جدتي تستحمليني. ما انا هستحملك بس هفهمك. انت مش عارف ان انا ست كبيره وما عنديش مناعه؟ طب انا ما اقعدش جنب اول ما امشي يعني؟ مش بقول لك قوم امشي. هقوم امشي. يا حبيبي اسمعني، انا ست كبيره ما عنديش مناعه. انت المفروض تحس بالحكايه دي وبعدين جنبك مناديل. اعمل ايه طيب؟ انا انت الوحيده اللي ملجأ ليا. ملجأ ليا ليه وندار الايتام هنا؟ بقول لك ايه، هتسمع الكلام ولا لا؟ اسمع الكلام. مناديلك اهي. هاتسا. سلامتك يا سلامتك يا حبيبي. بقول لك ايه، عشان الشاي ايه العفن ده؟ معلش غصب عني. غصب عنك ليه كمان؟ هو البرد ماسك ايديك؟ مش انت اللي بتنضفي يعني؟ امي هي اللي بتنضف. طب يا حبيب امك روح اقعد عند امك. اقعد عندها قريب وهسيبك وامشي. ولا تعملها انت عبيط، انا بحبك. هاتسير. كده عارف انا قرفت من الشاي. انا قرفت من الشاي. انا كان ليا مزاج اشرب كوبايه شاي. انا قرفت من الشاي وقرفت منك. غصب عني. هاتسير. كاكاوه انت قرفتني، انت تعبتني، انت هتعيني انا. احط المخده اهو. بجد والله ما شاربه الشاي. طب بقول لك ايه، انا راح اعمل لي كوبايه شاي تاني. اعمل لك واحده معايا فيها ليمون. لا مش قادر اشرب. اشرب شاي بليمون عشان يمنع البرد. هنسمع بقى والنبي خلاص بقى. انت انا ايه؟ انا تعبان يا ابني خش اوضتك ارتاح. انا تعبان. طيب اوعى تزعلي صوتك عليا. هاتسي. عايزه اقول لك حاجه؟ اوعى تقول لي عندي برد. ارسم لك المكان وماشيه. عيل يقرف.